الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، أيها المستمعين الأفاضل، منذ لحظات قليلة انطلق شوطنا 18 وشوطنا 18 خصوصا للقعدان الحقائق لمسافة 2 كيلومتر. لحظات قليلة ووفيكم بالمراكز الأولية أولا بأول. وفي المركز الأول يعني الفارس مطار بن سعيد بن عتيق المنصوري، وفي المركز الثاني معزم محمد بن حمد بن سيف بن حمد المزروعي، وفي المركز الثالث حامل رقم 18 اللي في المركز الطيار سهيل بن خليفة بن سهيل بن قاشط المزروعي، وفي المركز الرابع ملبي محمد بن سالم بن اديب العويسي، وفي المركز السادس طريف السيد سيف بن عيسى بن مطر الفلاح، وفي المركز السابع صيحان سيف بن راشد بن سيف المزروعي، وفي المركز الثامن نيشاهين سليم بن محمد بن حمد بن خميس العويسي، وفي المركز التاسع عزام حاضر بن سالم بن لوش المزروعي، وفي المركز العاشر حامل رقم 7 نايف سلطان وخلفاء بن موسى بن احمد الهاملي. ايها الحفل الكريم، ايها المستمعين الافاضل، دعنا على حضراتكم 10 المراكز الاولية كاملة ومكملة، ونعود الى مقدمة الشوط اللي غير واحتل المركز الاول معزم للسيد محمد بن حمد بن سيف بن حمد المزروعي، وفي المركز الثاني طريف سيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، وفي المركز الثالث شاهين سليم محمد بن حمد بن خميس العويسي، وفي المركز الرابع الفارس مطار بن سعيد بن عتيق المنصوري، وفي المركز الخامس حامل رقم 7 نايف سلطان بن خلفان بن موسى بن احمد الهاملي. نعود الى مقدمة الشوط. لا زال معزم في المركز الاول محمد بن حمد بن سيف بن حمد المزروعي، وفي المركز الثاني شاهين للسيد سليم بن محمد بن حمد بن خميس العويسي، وفي المركز الثالث هني الفارس غير واحتل المركز الثالث ومطار بن سعيد بن عتيق المنصوري، وفي المركز الرابع هني نايف سلطان بن خلفان بن موسى بن احمد الهاملي. نعود الى مقدمة الشوط. التغيير الذي طرى وجرى على مقدمة الشوط الفارس اللي غير واحتل المركز الاول مطر بن سعيد بن عتيق المنصوري، وفي المركز الثاني معزم محمد بن حمد بن سيف بن حمد بن حريز المزروعي، وفي المركز الثالث هناك شاهين للسيد سليم العويسي تهانينا والناموس للسيد مطر بن سعيد بن عتيق المنصوري على فوز الفارس في المركز الاول، وفي المركز الثاني معزم محمد بن حمد بن سيف بن حريز المزروعي، وفي المركز الثالث شاهين للسيد سليم للسيد سليم بن محمد بن حمد بن خميس العويسي تهانينا والناموس.